جدع جدع. طبعا طبعا النهارده هنشغله بقى الكلاب بايدينا بس، نخش اللي هو يخش يلمس الكلب، يقرص الكلب قرصه ويرجع. كل الكلاب كده اهو بره هنا اهو. ليه بقى؟ عشان في كلاب ياما بتبقى الكلاب شغاله بالايد بالخشبه او بلاستيكه او كرباط. طيب انا عايز اخلي الكلب على كل حاجه، اللي هو يشتغل بايدي، يشتغل بالعصايه، يشتغل بالكرباط، اي حاجه يشتغل عليها. في كلاب ياما شرسه بتبقى شغاله مثلا خشب او كرباجه او اي حاجه، اللي انت ترفع اي حاجه بايدك تلاقي الكلب شغال. تنزل الحاجه دي او تسيبها وتشتغل بايدك تلاقي الكلب مش شغال. فطبعا احنا بنشكل الكلب هنا اهو عشان يبقى الكلب شغال على كل حاجه. يلا بينا نشوف هنعمل ايه.